عسلامة ومرحبا بكم. نعرف راس العام قرب وبرشا منكم يلوجوا في des recettes متاع جاتو، على ذاك حبيت نجي نطلع عليكم طلة خفيفة ونذكركم بالقناة اللي فيها برشا انواع متاع جاتو في متناول الجميع، من الغالي من الرخيص، اللي بال four اللي بلاش four، انواع الكريمات، انواع les génoises. تنجموا تدخلوا وترجعوا للفيديوهات وتعملوا عليهم طلع، وانا باش نخليكم الروابط تحت صندوق الوصف تابع الفيديو هذا، وان شاء الله تستفادوا منهم. وان شاء الله زاده باش عندي خبزه كاتو زاده ساهله ماهله باش نهبطها، اقتصادية ما تتكلفش برشا، حابة نهبطها ونشاركها معاكم، وان شاء الله تعجبكم وتنال اعجابكم. وان شاء الله كل عام وانتم حيين بالف الف خير. تنجموا ترجعوا الفيديوهات القدم وترجعوا تاخذوا فكرة من انواع les gâteaux، راهم ناجحين على الاخر وعملتهم معاكم بكل مصداقية. كما انا حاجة تجهم عليا يعني تكون صعيبة وتشد لي ياسر وقت، كيف كيف نتصور انتم زاده كيفي. على ذاك قلت خليني نذكركم بانواع الجاتوات اللي خدمتهم قبل في القناة وانواع الكريمات زاده. ثم حتى نوع خدمته étape par étape، يعني كل حاجة وحدها، كريمة وحدها وجينواز وحدها، وبعد عملت ال montage زاده وحده. تنجموا ترجعوا تاخذوا فكرة منهم، ان شاء الله يعجبوكم وتعملوا وتودوا حاجة هكا بنينه لعائلاتكم. وانتظروني فيديوهات جاية ان شاء الله زاد ينالوا اعجابكم. وكل عام وانتم حيين بألف ألف خير، وإن شاء الله عام 2023 يكون خير من عام 2022. بالنسبة لي أنا ما كانش عام باهي 2022، صارت فيه برشا أحداث زايد يعني مش نحكيو عليهم. إن شاء الله الراو الجاي خير، وإن شاء الله ربي يفتح علينا وعليكم وعلى أمة محمد أجمعين. والسلام عليكم، وانتظروني في فيديوهات أخرى. bye bye.